إذا حبيبك خانك لا تصيرين مثله وترحين تطلعين ويا الشباب حتى تنسيه أو تحرقين قلبه. وإذا حبيبتك خانتك لا تروح تعلق بنية ما دخلها بشي بس على مود تنتقم. انت بنية وصار عمرك كبير وكل صديقاتك تزوجوا وانت لا، راح اقول لك شي، لا تطلعين عن الطريق بس لان ما تزوجتي، لان اكيد ربنا عنده حكمة من ورا هالشي. عندك اخت، عندك ام، لا تقولي ما عندك، واذا ما عندك فراح يصير عندك زوجة ويمكن تجيك بنية. فخاف على بنات الناس مثل ما تخاف على امك واختك ومرتك وبنتك، لان بهالحياة كما تدين تدان. نصيحة أخوية، إذا حبيت حب بصدق وكون رجال وخليها تكون مرتك بدل حبيبتك. البنية اللي بأول شبابها مو لعبة ولا حقل تجارب لحضرة جنابك، ممكن تعوفها تشوف الحياة بدون ما تتعقد من وراك ومن ورا أمثالك. والبنية اللي تحب أو مخطوبة هاي مو شدة ورق حتى تتراهن أنت وأصدقائك تخليها تعوف حبيبها وتلحقك. والبنية اللي مطلقة مو مستعملة مثل ما حضرتك دا تقول، هاي إنسانة تحملت أبغض الحلال حتى ما تكون دليلة. والبنية الأرملة مو صايعة حتى تلف وتدور وراها، عندها شرف أكثر منك، وإذا الله أخذ منها شي راح ينطيها 1000 شي بداله. والبنية اللي تكون أخت صديقك هاي مو بنية سهلة حتى تتقرب منها كل ما تروح يمهم وتغدر بصديقك. البنية اللي تصير قرايبك ومستحية إذا ما تريدها بالحلال عوفها بحالها، لأن هالموضوع حساس. البنات تاج على راسك انت وياه، وإذا حيل مسوي روحك تفتهم بالدين اقرأ حديث الرسول، ما أكرمهم إلا الكريم وما أهانهم إلا اللئيم. قبل ما تسوي شي البنية تذكر ابتسامة أختك الحلوة. هو صح قالك أحبك ولزم ايدك وشم ريحة شعرك وباسك وشبقك، بس هم فكري شوية بالأيام اللي جاية، إنه ذا يوم من الأيام ما صرتوا لبعض شقد راح يكون مؤلم وموجع، وشقد راح تنقهرين على شغلات قدمتيها إله تحت مسمى الحب وما فادتك بشي، ظلت بس ذكرياته وخياله وياك، وهو راح بح طار، أهلك ما وافقوا عليه أو خانك أو اندعم ومات. لا تكونين متسرعة، طلب بوسة قولي له تبوسني قدام العالم على مود نقهر الحساد، طلب شبكة قولي له تشبكني بس تلبسني الحلقة قدام أهلي وأهلك، طلب بوسة مثل الأفلام قولي له انطيك إياها جوا السقف اللي راح يجمعنا بالحلال. لا تكونين متسرعة حتى ما تكون نتيجة غلطك مؤلمة إلك واللي راح يجي بعده. هنا أنت راح تتأكدين من حبه أو إذا كان صادق أو لا. ما راح يبين وياك حبه من قوة الشبكة أو من كثر بوساته، راح يبين وياك حبه من يدق باب بيتكم وهو جاي يشوف أهلك. فكر شوية على مودك مو على موده، ولا تقولين أني واثقة بيه وأحبه وما راح يتغير، بس تذكري سبحان اللي مغير الأحوال. شكرا.